السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا، معك عبد الله في تجربة جديدة، وهذه المرة تجربة شخصية عن 10 أمور تركتها في حياتي الفترة الماضية، وفعلا لقيت انعكاسها الإيجابي على صحتي النفسية وعلى حماسي وعلى كل شيء قاعد أسويه في الحياة، لأنه الصحة النفسية هي اللي تكون لك 99% من يومك ومن أي شيء ثاني تسويه. فلو ضبطت والله كثير من الأشياء راح تضبط. الكلام اللي قاعد أقوله نزلته في ثريد قبل كذا الأسبوع الماضي، أكيد إنه ما راح أقعد أقرأ لك الثريد من جديد، ولكن تويتر يجبرك على الاختصار، وهنا باخذ راحتي معك، بس ودي أقول لك الأشياء اللي فعلا ممكن تفيدك في حياتك. عاد أنت خذ وخلي، يمكن ما تطلع من 10 كلها إلا بوحدة، يمكن ما تطلع بولا واحدة، يمكن تطلع بال10 كلها وتتركها. فشوف إيش الشيء اللي يناسب سياق قصتك وخذ منه اللي يناسبك. الشيء الأول اللي تركته إنه لا يوجد شيء اسمه مهمة عاجلة. أقول لك الآن، تجي أحيانا أفكار في بالي أبغى أطبقها، أو مهام في العمل أبغى أسويها، وأشياء أنا أحب أسويها، فعلا أنا أبغى أسويها، ولكن لما تكون هذه الأشياء أنا فعلا أبغى أسويها فأحس إنه لازم أسويها الآن قبل لا تطير، فألاقي نفسي رايح من هنا لهنا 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 لهنا، وأجري طول اليوم ومضغوط وماني عارف ليش، رغم إنه الشيء اللي قاعد أسويه فعلا ما هو عاجل. فبالتالي الطريقة بسيطة، أسجل الأشياء اللي أبغاها على قائمة مهام موجودة عندي. خليني أجيب لك إياها. هذه هي قائمة مهام، كل حاجة مسجلة فيها. بعد ما أبدأ أفرغ مهامي، طبعا لا، في صفحة قبل هذه أفرغ فيها المهام في صفحة خارجية، بعدين أبدأ أرتبها، و1 2 3 4 أعرف أن أولوياتي في هذا اليوم هي هذه الأشياء. إذا زاد الوقت فراح أسويها، وفي كل الأحوال الأفكار اللي جتني، المهام اللي جايتني أنا مسجلها على جنب، بس أبدأ بالأولويات لأني أعرف إنه راح ينتهي اليوم وفي أشياء ما سويتها. هذا الشيء الطبيعي. فالمهم إني سويت الأشياء المهمة. المهم إني سويت الأشياء المهمة. أما الشيء الثاني اللي تركته فهي المجاملات. المجاملات ترى أحيانا هي شيء يلطف الحياة، صح؟ لكن اكتشفت إنه هذا الشيء خطأ. اللي يلطف هذه الحياة هو الأسلوب الجيد. المجاملات دائما ما تقتل العلاقة اللي بينك وبين نفسك، ثم تنعكس بالتالي على اللي حولك. فأنا شخص أجامل كثير، ما هو دائما بس أجامل كثير صراحة، فأخذت على نفسي عهد إنه قد ما أقدر ما أجامل. يلا يا جماعة، إيش تبغون نتعشى اليوم؟ لا تقول أي شيء. إيش الشيء اللي فعلا أنت تبغى تتعشى اليوم؟ لا تطلع مع أحد لأنه بس تبى تخاوي خويك. لا تطلع مع أحد في مكان أنت فعلا ما تبغى تروح هذا المكان، لكن بس عشان يلا يا جماعة يعني المشي. ما في انتهى هذا الموضوع تماما. فبالتالي صرت لما أروح مكان وأرجع ما أحس نفسي ثقيل وشايل هم، لأني ضغطت على نفسي في حاجة أنا فعلا ما أبغى أسويها. فالحمد لله يعني لسه قاعد أحاول. لسه الموضوع ترى ما هو قرار تقرره اليوم بكرة يبدأ يتطبق، لا، هو يوم يزبط معاك، يوم يخبص، يوم تبدأ تتعلم. يمكن الشيء اللي أنت قررت إنك تسويه تكتشف بعدين إنه خطأ، لكن المهم إنك أنت حاولت وفكرت إنك كيف تقدر تحسن حياتك وتطلع هذا الشيء وترجع هذا الشيء. هذا بحد ذاته ترى والله جيد. فبالنسبة لي لا مجاملات، ما راح أجاملك ترى. أما الشيء الثالث اللي تركته، خليني أشرح لك كذا قبل بشكل سريع. في يومي ويومك دائما في أشياء تبعدنا عن أهدافنا، صح؟ كلنا عندنا عادات سيئة، كلنا عندنا شطحات تصير، كلنا عندنا ذنوب خلوات، كلنا عندنا فترات ناكل فيها أكل معدوم، فترات كسل ولا رياضة ولا حتى حركة ولا حتى مشي، فترات تلاقي يومك كله ضاع وانت قاعد تتفرج مسلسلات. كلنا عندنا هذه الأيام اللي تصير، وطبيعي. لكن لما تبدأ تكثر يصير هذا الشيء فعلا عائق انك انت تروح للشيء اللي انت تبغى توصل له. فحاولت قد ما اقدر والله اني اخفض مو اتخلص. هذه الثالثة ما هي ترك، هي محاولة تخفيض الاشياء والعادات السيئة اللي في يومي قد ما اقدر، لأنه والله هي ترى دائرة تجر بعضها البعض. فاليوم لما تقرر انك انت تاكل اكل معدوم، غالبا ما راح تتحرك، فغالبا حتقعد تتفرج مسلسلات، غالبا حتسهر، غالبا حتنام عن الصلاة. فتلاقي كذا انها ايش، العادات كذا سيئة قاعد تجر بعضها البعض، والعادات الإيجابية كذلك. فبديت أطالع كذا فيها من بعيد، ألاقي لا والله فعلا لقيت نفسي انجريت في بعض العادات السيئة اللي جابت نتائج انعكست على حياتي بشكل سيء.
فبدأت أحاول أمسك من هنا، أحاول أصلح من هنا، أحاول أضبط من هنا، لا زلت قاعد أحاول. فالعادات السيئة لازم على الأقل إنك تبدأ تفكر في التخلص منها، لأنه هو صراع نفس، يوم تضبط يوم تخبص. لكن المهم إنه دائما في عندك الصراع، إنه أعي إنه هذا الشيء اللي قاعد أسويه راح يسبب لي مشكلة، فأفكر إنه كيف أقدر أتخلص منه. الفترة هذه قاعد أجرب، صار لي أسبوع والآن داخل على الأسبوع الثاني في تجربة إنه أقطع السكر تماما. وإن شاء الله بشاركك بعدين التجربة. وهذا الشيء اللي فعلا حمسني إنه أبدأ في مجتمع مسافة، إنه تكون عندك الفرصة إنك كذلك تجرب هذه العادات الجيدة. جربها يا رجل لمدة أسبوع، ما هي مشكلة، بس نجرب كلنا مع بعض ونبدأ نحط يعني على قولهم انعكاسات هذه التجارب. هذه زبطت معايا، هذه ما زبطت معايا، لقيت إنه في طريقة أفضل من اللي قلتها في الفيديو. فحلو إنك أنت تحاول تجرب ولو أشياء بسيطة وصغيرة، إلى ما تلاقي إنه لا والله في عادة عادتين ثلاثة هي اللي ممكن تستمر عليها أطول فترة ممكنة في حياتك، لأنك فعلا لقيت فيها راحة وتحسين. فهذه هي مجتمع مسافة، موجود بوصف الفيديو. كل الروابط اللي ممكن توصلك له، تويتر، انستغرام. إلى الآن سوينا 3 تحديات، 3 تحديات حتى هذا الفيديو، حماس والله. أما الشيء الرابع، زمان كنت لما نحط لنفسي مواعيد أخليها كذا لاصقة في بعض، من 4 ل5، من 5 ل7، من 7 ل9، سواء لو كتبتها أو حتى في بالي إنه طخ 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 طخ. ولقيت إنه هذا الشيء خطأ تماما، لأنه أغلب المواعيد تأخذ وقت أطول من اللي توقعته. تبي تروح كذا مشوار بسيط تلاقي نفسك طحت في زحمة وغالبا أخذت وقت أطول. أو لو بتقابل صديق ولا واحد من زمان ما شفته، فغالبا حيكون الوقت أطول من اللي أنت توقعت إنك أنت أنا إيش قاعد أقول؟ دقيقة. فغالبا الوقت راح يكون أطول مما توقعت. فالشيء اللي صرت أسويه إنه أحط كذا بريكات في النص، أحط بريكات. لو والله مشت الأمور بشكل ممتاز خلاص خير وبركة، أخذ لي يا أخي غفوة ولا أتكي ولا أشرب كاسة قهوة بدون ما أسوي شيء عادي. إيش المشكلة يعني؟ الحياة من جد ما هي طائرة. أهم شيء إنك تعرف إيش الأولويات الكبيرة وخلاص، إيش المواعيد المهمة اليوم وخلاص، إيش مين الشخص اللي مهم اللي اليوم أقابله وخلاص، وباقي الأشياء أخليها لو حصلت خير وبركة، لو ما حصلت فهذا شيء طبيعي. أما الشيء الخامس اللي تركته فهو ملاحقة الترند، خصوصا على سناب شات، لأنه العناوين اللي على سناب شات عناوين جرايد صفراء. فلان طلق فلانة، فلان شاهد فضيحة فلان، عارف؟ فيحطوا لك خبر كليك بيت، يعني انت بس المهم انك تضغط، وغالبا الخبر هو ما له اي علاقة بالعنوان اللي موجود. عموما ملاحقة الترند واحدة من الاشياء اللي تضيع الوقت، واللي فعلا ما تحس فيها، لانه هو قاعد يرضي فضولك. هو قاعد يوريك حالة طلاق، يوريك فضيحة واحد ما يبغى أحد يشوفها، يوريك أشياء فعلا تحمس، فتلاقي نفسك تنغمس ورا هذه على هذه على هذه. أنا والله عندي إنه تلعب بلاي ستيشن، أقسم برب العباد إنه أفضل من إنك تلاحق الترند. الترند راح يوصلك، إذا في شيء مهم لك راح يوصلك. من اليوم ما عرف إنه الاحترازات بدأت تتخفف، حتى اللي ما بحث عنها راح توصلك إذا هو ترند يهمك وله علاقة بحياتك. عدا ذلك إذا أنت ما رحت وراه ما راح يجيك. بلاش ترند. يعني واحدة من حلولها إنه أترك سناب شات، وفعلا تارك سناب شات الفترة هذه، ما أدخل إلا بشكل بسيط كذا ومحسوب، وعارف على إيش أدخل وأطلع مباشرة بدون ما أحاول نفسي إنه إيش ألقم الطعم على قولهم. أما الشيء السادس اللي تركته فهو إنه ما أرد على الاتصالات في أي وقت. أول كنت أحس إنه أي اتصال يجيني لازم أرد عليه، وغالبا الاتصالات اللي ما أرد عليها أكون بعيد عن الجوال أساسا. ولكن الآن حتى لو أنا جنب الجوال لكن عندي حاجة مشغلتني ما راح تخليني أقدر أكون مركز مع المتصل، فما أرد وأرجع أتصل عليه أول ما أخلص، وأول ما يكون عندي كذا مساحة أقدر أركز معه. أما إنه أركز في شيء وفي يدي شيء ثاني، لا أنا اللي سويتها زي الناس ولا أنا اللي ركزت مع المتصل، هذا الشيء تركته تماما. أصلا ما تجيني أصلا اتصالات كثيرة، أتوقع الناس الحين ما عاد صاروا يتصلوا على بعض أساسا. ولكن لو حصل فكذا طريقة تعاملي معها. طبعا عدا الاتصالات اللي بيني وبين أهلي، يعني في أسلوب كنت أحيانا أسويه، إنه والله أرد ألو السلام عليكم هلا والله مرحبا، أنا بس في يدي شغلة أرجع أتصل عليك بعدين. بس أحس إنه الناس تزعل منها صراحة، ماني عارف ليش. فأنسب طريقة إنه لا ترد، ورد أو اتصل. طبعا لو أنت فاضي طبعا حرد، يعني ما فيها كلام، لكن لو في يدي حاجة لا، أخلصها وأرجع أتصل مرة ثانية. أما الشيء السابع اللي تركته فهو إنه ما أرد على التعليقات السلبية. طبعا في قاعدة حقيقية، ترى مو كل تعليق سلبي هو عبارة عن والله عدو ولا محارب نجاح، لا، يمكن ترى يكون تعليقه صح، ويمكن يكون في شيء خطأ أنت مسويه فانتبه له. فبالتالي
احاول انتبه لو في تعليقات ما هي مره جيده، لو في شيء لا والله من جد يبغى له توضيح اوضحه، لو في شيء يبغى له حذف ما اتردد تماما انه احذفه. ولكن دائما في طبيعتنا ونزعتنا البشريه نميل وتستفزنا الردود السلبيه ونحاول نرد عليها، وهذا الشيء اللي بطلته. انه من جد احيانا يكون في 100 تعليق ايجابي في 10 سيئه، فتلاقي نفسك ودك ترد، ودك تلسع، يمكنه فاهمك فلا، التعليقات السلبيه ما ارد عليها. بس اما الحاجه الثامنه اللي تركتها فهي الفلوس. وما تركت الفلوس، لا، تركت انه اعتبر انه الفلوس شيء حساس انه نتحدث فيه او نتفق عليه. يعني احيانا تشتغل مثلا مع صديق، مع زميل، مع شخص انت على معرفه سابقه فيه، عادي انه المال يكون شيء واضح بينكم، كم لك، كم عليك، كم الميزانيه، زي هذه الامور احيانا كنت اقول يعني مو مره مرتاح اني اتكلم فيها، والى الان والله لسه يعني مو مره مريح انك انت تتكلم فيها، لكن والله لقيت انه هذا الوضوح بينك وبين نفسك وبينك وبين الناس يريحكم جميعا وكل واحد يشتغل على بينه. سالفه انه ما راح نختلف هذا الاصل، فعلا ما راح تختلفوا ان شاء الله، بس احيانا ما تختلفوا بس كذا ايش في النفوس في شيء انه لا والله انا ما كنت متوقع هذا، فكلمه انا ما كنت متوقع هذا تقضى بانه من قبلها اذا في عمل ابغى اطلب من احد خدمه وهذه الخدمه هو اصلا يقدمها بمقابل، استوضح بكم تقدم هذه الخدمه ونتفق على كل حاجه ونتوكل على الله. اما سالفه انه نبدا على عماها وما راح نتفق ما راح نختلف، فلا ان شاء الله ما احنا مختلفين، بس حلو ان احنا نكون متفقين. اما الشيء التاسع اللي تركته فهو انه ما اسوي كل شيء بنفسي. نظريا انت تقدر تسوي كل حاجه في حياتك، كل شيء في حياتك انت تقدر تسويه، تقدر تروح وتتعلم كيف تصلح سيارتك وتصلح سيارتك، كيف تصلح التلفزيون وتصلح التلفزيون، تقدر تسوي كل شيء، لكن ما عندك الوقت الكافي انك تتعلم كل حاجة، فتحتاج انك تتعلم مهارة التفويض. فزمان كنت منتج كل الفيديوهات من نفسي على يوتيوب، خلاص اعرف امنتج، ولكن مو دائما عندي الوقت اني امنتج. فاتذكر انه اخر سنة تقريبا ما قد منتجت ولا فيديو على فيديوهات اليوتيوب، امنتج ذي الفيديوهات الصغيرة اللي حقت الانستغرام وحق التيك توك والاشياء هذه، بس اليوتيوب لا ما اسويها لانه فعلا تاخذ وقت. فبالتالي الان اللي قاعد منتج هذا الفيديو محمد، مساء الخير ابو حميد، مجتمع مسافه، خلفه فريق يعمل وفريق والله رهيب ان شاء الله تتعرفوا عليهم مع الايام. الفكره انه احيانا تحتاج انك انت تدفع مقابل حاجه معينه حتى تستثمرها في شيء اخر، تمام؟ انت ما خسرت، انت مو عشان انك دفعت على المونتاج فانت خسرت فلوس في المونتاج، لا، انت كسبت وقت، كسبت جهد، كسبت تركيز على اشياء افضل، ممكن عائدها على الاستثمار اللي بتفكر فيها من ناحيه ماليه قد يكون افضل. فاعرف ايش الاشياء اللي تفوضها وايش الاشياء اللي ما تستاهل لكن الاكيد انه لا تعتمد انك تسوي كل حاجه بنفسك. اما الشيء العاشر اللي تركته فهو انه ما صرت افكر واتمحص واخذ وقتي كثير في التفكير على اشياء ما تسوى. والله اول اتذكر انه لو بروح اشتري جزمه وانت بكرامه، انا ما اشتري جزمه الا مره واحده في السنه وتقعد معاي سنه كامله، فقرار شراء الجزمه وانت بكرامه او الحذيان او الشبشب او ايا كان الشيء اللي احنا متعارف انك انت تسميه ياخذ مني صراحه وقت، اروح المحل محلين ثلاثه، ابحث ادور، يمكن هذا افضل، يمكن هذا ازين، يمكن هذا ارخص، هذول عندهم عروض، وفعلا الموضوع صار ياخذ مني وقت وجهد، يعني ما فعلا الموضوع ما يسوى، والله ما يسوى. حتى لو لقيت الفرق كم، يعني حتوفر 10 ريال هنا ولا 20 ريال، طيب يعني ايش الانجاز اللي سويته مقابل الوقت اللي انت قاعد تاخذ فيه. او احيانا يجيك شعور انك انت ما ودك تندم، لانه انا ما اشتري الا مره واحده فما ودي اندم ويمكن يكون في شيء ثاني احسن. فخلاص القاعده بالنسبه لي صارت انه استشير واحد صاحب خبره في المجال يعطيني رايه، 1 2 3 بحث بسيط، اشتري وانتهى الموضوع. ما في ندم، مستحيل اندم. لو في شيء ندمت عليه فترى في الاخير هي جزمه، يعني الموضوع ترى يجي على حسب، يعني الجزمه مو زي اللي تشتري سياره، بس الاكيد انه كل حاجه تعطيها حقها، وحاول انه لا تغرق في التفكير في هذه الاشياء البسيطه. في الاخير عاد المحاولات لا تزال مستمره، ويمكن في شيء من الاشياء اللي قلتها ابطلها بعد فتره واكتشف انها خطا، الله اعلم، لكن هذا هو ما انا مقتنع فيه الان وحبيت اشارك اياه. صراحه متحمس جدا لتعليقات هذا الفيديو بالذات، لانه متاكد انها راح تكون مليانه دروس. ايش الشيء اللي فعلا تركته من حياتك
ولقيته لا والله انعكس على حياتك بشكل مرة ممتاز. اكتب لنا في التعليقات، واعذرني اذا حسيت في بعض الفيديو كأني قاعد انظر عليك ولا كأني قاعد اقول لك شيء، لا والله هي مشاركة تجربة واذكر نفسي فيها اولا قبل لا اذكرك، وخذ وخلي. اشوفك دائما وابدا على خير، في امان كريم. متحمس لتعليقك ترى، اكتب لنا تعليقك الله عليك.